في يوم من الايام جالي شاب بيعيط بيقول لي كل حاجه بعملها في شغلي تبقى غلط. قلت له مبروك. استغرب قال لي مبروك ايه؟ هقول لكم النهارده على سر خطير محدش عارفه وهيخليك تحب المشاكل. زي الشيف اللي ما كسرش صحون كتير يبقى ما عملش اكل كتير ويبقى ما قابلش مشاكل ويبقى اكل كتير. خليني اقول لك على حاجه غريبه، لو شغلك ما فيهوش مشاكل يبقى انت اكيد مش بتشتغل، يبقى دي المشكله الاكبر من المشكله اصلا اللي هي ما بتجيلكش انك ما عندكش مشاكل في الشغل. المشاكل نوعين، النوع الاول الدراما بتاعت الموظفين والحوارات والمشاكل بتاعتهم ودي كلها احنا عارفينها ومش محتاجينها دلوقتي ومش هنتكلم عنها. لكن النوع الثاني اللي احنا محتاجينه اللي هي مشاكل الشغل الحقيقيه، العميل عنده مشكله، السيستم واقع، الاكل باظ، الاوردر رجع، الاوردر اتسرق، الدليفري اتاخر. دي المشاكل والاكتر منها طبعا اللي احنا عايزينها، لان المشاكل دي والله بتبقى نعمه عشان بتعلمك حاجات جديده وبتقويك وبتخليك محترف. فاكر الشاب اللي اتكلمنا عليه في الاول؟ دلوقتي بقى من انجح الناس في شغله. طب ليه؟ عشان فهم ان المشاكل بتساوي فرصه تعليم وبعدها بيبدا نجاح. دلوقتي قول لي ايه اكبر مشكله واجهتك في شغلك وازاي حلتها وشاركنا بيها في الكومنتات. وافتكر دايما ان المشكله مش في المشكله، المشكله انك تفضل دايما واقف مكانك. ما تنساش تعمل اللايك والشير واستنونا في الفيديوهات اللي جايه، وسلام.